بونجور ا توس. هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير فيها، قبل كنت وعدتكم انني ندير اكزرسيس في لا بارير بوتونسييل. الوغ في هاد الحصه ولا في هاد لا بتيت فيديو اللي غادي تكون قبل من الاكزرسيس نحاول نديرو فيها ان ريزومي ديال لو كا ديال لا بارير بوتونسييل، يعني لوند ايفانيسونت نفرقوا بينها وبين لوند ستاسيونير وبين لوند بلان، و نديرو لافي تونيل. بيان، دونك لو شيما ولا لا ريبريزونطاسيون ديال لا بارير بوتونسييل كتكون دائما هكذا. يكون عندي هذا هو لاكس اكس، كيكون عندي هنا ا وهنا زيرو، كنسميو هذه لا لارجور ديال البوتونسييل ديال لا بارير. دونك لو بوتونسييل اي نول في هاد لا ريجيون، كياخد اون سيغتان فالور اي ابخي كيتانولا. بيان، دونك هاد لا فالور تسميوها مثلا في زيرو. بيان، دونك هنا عندي دو كا. البروميير كا وهو ناخدو اون انرجي supérieure à V0. و لو دوزيام كا هو اون انرجي اللي انفيريور ا في 0 ولكن ما تكونش نيجاتيف، تكون ما بين 0 و في 0 اللي كنسميوه ليفي تونيل. بيان، دونك هنايا نعقلو على اول حاجه هي نحطو ليكواسيون دو شرودينغر. ليكواسيون دو شرودينغر سولون لي ريجيون. في لا بروميير ريجيون غادي تكون إلا قالوا لك بلي راه البوتونسييل هو في 0 لا بارتيكول اوني ديمونسيونيل سوميز البوتونسييل، شنو كتشوف؟ كتشوف بلي البوتونسييل هنا نول. يعني عقل مزيان على ان في 1 سكوند دو اكس بلس دوزيام سور اش بار او كاري او في 1 دو اكس، ما نخرجوش هنا، ايكال ا 0. دونك هذه هي ليكواسيون شرودينغر. و في 1 عقل مزيان على انها هي a exponentielle i kx plus b exponentielle moins i kx. هذه هي لوند انسيدونت وهذه هي لوند ريفليشي. مزيان، ندوزو لا دوزيام ريجيون. قبل ما ندوزو لا دوزيام ريجيون كيهمني بزاف لو نومبر دوند. لو نومبر دوند كا شحال كيساوي كا في هاد الحالة؟ الوغ كناخد هذا هو كا ديالي. دونك سي 2m e que divise h bar au carré. Bien, هذا هو le premier cas. Le deuxième cas نجيو له. Deuxième cas, نكتبو l'équation de Schrödinger indépendante du temps, يعني les états stationnaires في la deuxième région. في la deuxième région حنا ديما شنو هو لو كا اللي كناخد؟ بيان، دونك ردوا معايا البال. انا ناخد سوبوزون بلي راني كنهضر على لو كا اللي فيه او كبر من في زيرو، يعني لينيرجي ديال لا بارتيكول هنا. مزيان، بمعنى كلاسيكمون شنو كيدير؟ هادي راه ما تبانش لكم بحال اللي كنت هضرت عليها ديال لو بوي بوتونسييل، يعني حفره وخاصك تنقز. حتى هادي اوبستاكل قدامك، شنو غادي دير؟ الا كانت الانرجي ديالك سوفيزونت اش غادي دير؟ غتنقز، يعني لوند اللي جايه لهنا ما غتدخلش لهاد لا بارير، غتبقى كماله لهنايا. ولكن حيت لا ميكانيك كونتيك هاد لي فرونتيير ديال لا بارير تيأثروا بعض المرات على لا بارتيكول ولا على لوند بلان اللي جايه. غنجيو لهادشي من بعد. دونك في 2 secondes de x plus 2m sur h bar au carré. هنا شنو كنديرو؟ e moins v0 ياك؟ دونك e moins v0 غادي تكون بوزيتيف حيت e كبر من v0. دونك e moins v0 في 2 de x égale à 0. بيان، في هاد الكا غادي نحطو ان نومبر دوند k بريم ونسميو هذا k1 نسميو هذا k2. صافي، نسميو هذا k1 باش نحافظو على لي نوتاسيون. متفقين باش من هنا لقدام نتفاهمو. دونك k2 هو إلا au carré bien sûr هو 2m sur h bar au carré e moins v0 qui est positif. ياك؟ وفي هاد لو كا غادي تكون عندي لا فونكسيون دوند phi 2 de x égale à a b قلنا دونك c exponentielle i k de x plus d exponentielle moins i k de x. مزيان، بيان. بقات لي لا تروازيام ريجيون. لا تروازيام ريجيون اللي هي هادي. دونك لوند جايه، واش غادي تلقى شي اوبستاكل واحد اخر؟ هادي اللي جات، تلقى لوبستاكل الاول تلقى لوبستاكل الثاني. دونك فيها اوند انسيدونت
اوند ريفليشي حتى هي. غير هادي ما نسميوش انسيدونت، انسيدونت ماشي حاجه ولكن راها ترانسميز من البروميير. دونك هادي هي لوند ترانسميز باردون، هادي هي لوند ريفليشي. دوزيام لوند ريفليشي بمعنى في هاد لا ريجيون هادي هي لوند ترانسميز وهادي هي لوند ريفليشي اللي كنهضر عليهم هنا. بيان. دابا ليكواسيون دو شرودينغر في لا تروازيام ريجيون. Pour l'équation de Schrödinger في la troisième région, شنو قلنا؟ قلنا غادي نحطوها عادي le potentiel ici est nul. Donc E phi 3 secondes de x plus 2m sur h bar carré E moins v0 ou v0 il y a 0 هنا ولا v de x il y a 0 في هذه الحالة phi 3 de x égale à 0. Bien. Donc بالزربة في 3 دو x كتساوي دي قلنا دونك نديرو او اكسبونونسيال اي كا 1 اكس. علاش درتي كا 1؟ حيت عندي لو ميم نومبر دوند 2 او سور اش بار كاري وهنا 2 او سور اش بار كاري. وتقول لي علاش ما درتيش داك لو فاكتور مثلا بلس اف اكسبونونسيال موان اي بحال هادي. غنقول لك حيت لوند ريفليشي ما كايناش لا سينيفيكاسيون فيزيك ديال هاد لو تيرم اللي كاين هنا ما كاينش. علاش؟ حيت هاد الكويفيسيون ديال الريفليكسيون زيرو. امبوسيبل ان لوند تعاود دير لك اون ريفليكسيون. اون فوا تخرج من هنا صافي غادي تمشي بحالها، ما يمكنش لا تعاود ترجع. دونك لا ريفليكسيون ما كايناش، وهذا كي اونطريني لانولاسيون ديال لا كونستونت اللي غادي ندير هنا. مزيان. دونك بصفه عامه globalement les fonctions d'onde phi de x ce sont trois fonctions d'onde: a exponentielle i k1x plus b exponentielle moins i k1x, c exponentielle i k de x plus d exponentielle moins i k2x, e exponentielle moins i k1x. Bien. Donc selon les trois régions, يعني هنا x صغر من صفر، هنا x ما بين صفر و a، وهنا x كبر من a. هاد لا troisième région، la deuxième ou la première. Bien. Donc en grosso modo تعرفوا l'équation de Schrödinger شنو هي ونعرفوا هادو شنو. Bien. هذا هو لو كا ديال E supérieur à V0، يعني لا بارتيكول تقدر تنقص لا بارير دو بوتونسييل. ندوزو دابا للدوزيام كا وهو الا كانت فيه E صغر من V0 كبر من 0، يعني كومبريز اونتر 0 et V0. غنعاودو ندير لا ميم ديمارش، راه ما غنبدلش شي حوايج، متفقين؟ ولكن ضروري نشرح باش هكذا تفهموا. بيان. دونك ناخدو لو كا قلنا و l'énergie comprise entre les deux valeurs، يعني الانرجي ما تكونش جايه من هنا مي تكون جايه هنا. اش كنلاحظ ان لا بارتيكول ردوا معايا دابا كلاسيكمون جيتي تجري وعندك باغيير، اش غتبغي دير؟ تنقز. الانرجي ديالك ما كافياكش باش تنقز، الانرجي ها هي قل من في زيرو، قل من هاد لو بيك ديال البوتونسييل. دونك شنو غادي يطرا؟ ملي تجيتي تجري غتطرف في الحيط وترجع. كلاسيكمون هادشي كيوقع كوانتيكمون لا. علاش؟ حيت ملي نجيو نحسبو داك الكوفيسيون ديال الترانسميسيون ما غنلقاوش نول، يعني كاينه ترانسميسيون واخا لا باغيير بوتونسييل كاينه ولكن لا بارتيكول كدوز كيفاش الله اعلم، ولكن سي اون فيريتي راه اكسبيريمونطالمون باينه. وهذا راه هو البرانسيپ دو اللي كي اكسبليكي لي بوند دينيرغي ولا حتى اللي كي اكسبليكي لي سيمي كوندكتور. المهم بغيف غنحاول ندير ان ريزومي على هاد لا بارتي. عقلو مزيان على ان في دو x selon trois régions. La première région غادي نعطيها هي a exponentielle i k1x plus b exponentielle moins i k1x. وفي لا troisième région ما غيتبدل والو، عقلو مزيان غتبقى دايما ديك e exponentielle i k1x plus d. قلنا هذا ما كاينش، يلا درناها هنا قلنا بلي هذا الكوفيسيون ما كاينش، ما عندكش اون اوتر ريفليكسيون. ولكن في لا دوزيام ريجيون ردوا معايا. دونك هذه في لا بروميير، هذه في لا دوزيام، وهذه في لا تروازيام. بروميير دوزيام تروازيام. نمشيو دابا لا دوزيام. لا دوزيام ردوا معايا البال على ان ليكواسيون شرودينغر انا غير غنشرحها هنا،
ولكن نكتبها هنا اون ريزومي. ليكواسيون تش غادي ندير غتكون كتكتب في 2 seconde de x plus شحال 2m sur h bar au carré e moins v0 في 2x égale 0. ولكن ضربنا طليله هنا e moins v0 e moins v0 يعني الا جبت هاد v0 لهنا كيفاش غتكون نيجاتيف. دونك عندي e moins v0 نيجاتيف يعني هذا سي با ان فاكتور دوند صافي سي با ان نومبر دوند هذا. دونك هادي يمكن لي نكتبها كوم ايتون في سكوند دو اكس موان. عرفتو علاش موان؟ حيت هذا نقلبو غتولي موان 2m sur h bar au carré v0 moins e ياك في 2x 3 هنا 3 égale 0. alors هنا غادي نديفيني واحد لو نومبر الفا comme étant alpha carré كتساوي la racine ديال 2m v0 moins e sur h bar au carré. bien دونك ملي غادي نجي لهنا غادي ترتب واحد الحاله. شنو هي؟ هو ان هاد لا بارتيكول لي سي اون اوند ستاسيونير اللي داخله اون فوا غادي تدخل لهنا ها هي جايه. نحاول نديرها هكا احسن باش تبان لكم. ها لونط جايه اون فوا غتوصل لهنا ما غديرش ليا دي زوسيلاسيون غتولي اون اوند ايفانيسونت. بمعنى ايفانيسونت يعني لا ديكرواسونس اون اكسبونونسيال ديالها غتهبط. داير بحال ان هاد لا بارتيكول كتفرونشي لا بروميير باريير البروميير اوبستاكل ولكن اون فوا كتدخل لهنا كتبقى تقاتل مع البوتونسيال ولكن غدا وكطيح غدا وكطيح دونك كدير ليا ديكرواسونس اون اكسبونونسيال. متفقين؟ ولكن هاد لا ديكرواسونس ماشي نول. بمعنى الا كانت لا لارجور ديال لا باريير صغيره هاد لا بارتيكول شنو تقدر دير؟ ديرها هكا تقدر تكمل الطريق هنا وتولي اون اوند بلان. متفقين؟ دونك هذا هو لو ديكرو اولا هذه هي لا ديكرواسونس اون اكسبونونسيال وكنسميوها اون اوند ايفانيسونت. ايفانيسونت يعني كتموت. elle décroît en exponentielle. bien donc l'onde évanescente كيكونوا فيها لي فيكتور دوند غيال. هذا راه غيال سي با ايماجينير. هذا اللي ايماجينير في هذه الحاله. دونك هنا كنديرو سي اكسبونونسيال اي كنحيدو اي باردون الفا اكس بلس دي اكسبونونسيال موان الفا اكس. هذه هي لا ديفيرونس انتر le premier ou le deuxième. On a la deuxième région كتكون فيها la fonction d'onde عندها les nombres d'ondes réels. متفقين؟ هذا كنسميوه l'effet tunnel. le fait ديال ان هذه كتفرونشي هاد لا باريير on appelle l'effet tunnel. ولكن غادي نجي ليها من بعد في الكوفيسيون ديال الترانسميسيون. الوغ دابا مني عندكم هذه في البروميير كا وديجا في الدوزيام كا عندكم في البروميير كا اللي درنا قبيله في هذه في الدوزيام كا نمشيو نحاولوا نديروا لي كونديسيون دو راكوردمون هنايا باش نجبدوا الفا تي و ار يعني لي بوفوار دو ترانسميسيون اي لو بوفوار دو ريفليكسيون. بالزربه كونديسيون de raccordement. Les conditions de raccordement sont très simples. En x égale à 0, on dit phi 1 de 0 كتساوي phi 2 de 0 وعندي phi prime 1 de 0 كتساوي phi prime 2 de 0. دونك هادشي غيونتريني ليا واحد لي دو فورمول. الا جبت هنا عوضت بزيرو سي ا بلس بي. بيان سهله. الا جيت لهنا عوضت باش زيرو شحال تلقى سي بلس دي. فوالا. ولا جيت لهنا ديريفيت دونك اي كا 1 اكسبونونسيال. دونك اي كا 1 اكسبونونسيال هنا موان اي كا 1 اكسبونونسيال كنعوض بالزيرو يعني غتمشيو. دونك غادي تبقى ليا اي كا 1 ا موان بي. دو ميم غنلقاوها كتساوي هنا اي كا ولا نون با اي الفا فاكتور دو سي موان دي. علاش قلنا الفا؟ حيت ما عندكش اي هنا ولا ديريفي ديال موان الفا x هي موان الفا تهبط لتحت. بيان دونك ها لا بروميير ايكواسيون لا دوزيام ايكواسيون. دابا لا دوزيام ريجيون اللي هي x a عندنا لا ديسكونتينيتي دونك غادي نديرو في 2
de A كتساوي في 3 de A وفي prime 2 de A كتساوي في prime 3 de A. Alors, il est جبدنا les conditions de continuité شنو غادي نلقى؟ غنلقاو اللي في 2 de A يعني هنا باش نعوض اكسبونونسيال، دونك غادي نلقى بلي سي اكسبونونسيال الفا A بلس دي اكسبونونسيال موان الفا A شحال كتساوي؟ كتساوي او اكسبونونسيال اي K1 A كتساوي او اكسبونونسيال اي K1 A. نجيو للثانية لا ديريفي، دونك لا ديريفي ديال هادشي شناهي؟ قلنا هي الفا فاكتور، دونك غادي نديرو الفا فاكتور ديال سي اكسبونونسيال الفا ا موان دي اكسبونونسيال موان الفا ا شحال كتساوي؟ كتساوي اي كا ياك لانني غنديريفي هادي، دونك كتساوي او جو ليكري هنا صافي ها هي كتبوها هنا، دونك هي اي كا 1 او فاكتور ولا فوا مباشرة اكسبونونسيال اي كا 1 متفقين اون ديريفي بيان سور. دونك عندي هاد لي كونديسيون هادو، عندي لا بروميير غتعطيني هاد ليكواسيون، لا دوزيام غتعطيني هاد ليكواسيون. دونك كويفيسيون ار اي تي بصح هادي هي باش نجبد لي كويفيسيون ار اي تي. دونك لو كويفيسيون ار هو داكشي اللي ريفليشي على داكشي اللي انسيدون، يعني ار كتساوي لا نورم ديال بي او كاري sur la norme ديال A au carré و T كتساوي la norme ديال E au carré que divise la norme ديال A au carré. مزيان دونك عقلو مزيان لأن R je vais donner R directement هنايا نديروها هي K2 moins K1 donc etc. donc اللي كيهمني واحد القضيه كتهمني هنايا في هاد الكويفيسيون هذا، نحاول ندير لو كا نحاول ندير غير هذا، نحاول نديرو غير ار صافي، نخلي الاخرى ليكزارسيس حيت قلت لكم هاد لا فيديو بحال ان بتي رابيل وصافي ان بتي ريزومي. نحاول نجبد غير تي علاش؟ حيت هي اللي كتهمني في لا فيتونال لا ترانسميسيون خاصها تكون نون نول، ولا ترانسميسيون كتجي من لو فيت ديال ان لا نورم ديال دو نومبر او او كاري على ا او كاري. الوغ الا حسبناها عقلو مزيان لان سيت اون ريلاسيون ا ابروندر، ولكن ا كومبروندر كيفاش غنديرو لها غادي نجيو لها في لي زيكزارسيس ديال لا بارير بوتونسييل. دونك سي 1 plus V0 au carré 4E. Donc c'est V0 au carré que divise 4E, facteur de E moins de V0, pardon, moins E. Et هنايا غادي نضربوها في سينوس، ردوا البال سينوس هيبربوليك ديال اش؟ ديال كا ا. هاد ا هي لا لارجور، ولكن هنا ما كناخدش كا لانني كنهضر على لا دوزيام موند، يعني في لا ريجيون 2 انا ناخدو الفا. متفقين؟ وهذا هو الكوفيسيون ديال ترانسميسيون. غنديرو ان كومونتير كومونت، هاد الكومونت شنو نديرو فيه؟ ردوا البال قالك اون ريمارك كو تي est différent de 0. ومن غير ان différent de 0 c'est une valeur qui est positive. Donc tant qu'il est différent de 0, donc la probabilité de trouver la particule en x كبر من a est non nulle. Ce qui est هذا on parle de, c'est ce qu'on appelle l'effet tunnel. Bien, donc هذا ريزومي على l'effet tunnel. هادشي اللي غتحتاجو في لي كونطرول، ما غتحتاجوش شي حاجه اخرى. الكالكول ديال هادشي بلاص ما نعاودو في هذا الفيديو ونعاود نديرو في اكزرسيس، لانه سو سون دي ريلاسيون دو كور، راه غتلقاوهم في الكور لا ديمونستراسيون كديروها في التيلي فقط. دونك غادي نحاولوا في لا فيديو جايه ان شاء الله سكي كونسيرن لا بارير بوتونسييل و لو كا ديال ليفي تونيل،
غنحاولوا نديروا الكالكول ديال تي والكالكول حتى ديال ار اللي ما درتش انا هضرت غير على شنو كيهمني في تي. سي اون فالور دو probabilité non nulle، يعني اون بارل دو ليفي تونيل. دونك كاين هادشي هما كاع لي ريلاسيون بالنسبه لهاد الفيديو. نشوفكم في الفيديو ان شاء الله الجايه اللي غنكونساكريوها ليفي تونيل بيان سور. السلام عليكم ورحمه الله.